السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس لي زامي، مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. اليوم تعطلنا عليكم شويه في الفيديو، كان عندنا ما يدار دونك ما ساليناش هاد النهار كله. وتا بالنسبه للعب اللي لعبنا للجروب ديالنا ما ركزناش فيه بزاف، مالغري كنا نقدروا نشدو في اللعب. تخلعنا من الكورسه وتبعنا العوده اللي هما باقيين ما تكاليفياو، دونك باش يتكاليفياو وطلقنا الخيول اللي عطيناكم في اليوتيوب. مي بالنسبه لكم نتوما غتكونوا تخلصوا معنا مع جروب اون لي كينتي. دونك بالنسبه للعب اللي عطيناكم 11 9 4 دوماج ديستانسا. دونك عطيناكم الويت دوينا عليهم مزيان، والسيس والدوز قلنا لكم الدوز راه فحالو فحال الطريز. دونك ملي مشى الدوز نو بارطون كان ساهل باش تلعب بلاصتو الطريز او تخلص. هادشي اللي كاين الاخوان، هذا هو اللعب اللي حطينا لكم. مالغري حنا ما توفقناش في جروب كما قلت لكم، عندي ما يدارو مديرونجي اليوم، ما ركزتش في اللعب مزيان، دونك لعبنا شي حاجه قليله وهزربنا فيها وصافي. نتمنى من الاخوان اللي كيتفرجوا فينا اللي من الجروب اشتراك اونلي ديال الواتساب يسامحونا على هاد النهار، وغدا ان شاء الله نشوفوا نعوضوا لهم. بالنسبه للكنت ديال غدا غادي يكون اكحل، باسكو بزاف ديال العودان هنايا كنشوفهم شي مجاري ماشي، و يعني كورسا تخي اوفيرت، كورسا مفتوحه بزاف اللي غتكون كورس اوروبيان لاندي لو 18/01 2021 فرينيون ان كورس ان. يعني غتكون 43 ألف ديال الأورو كما كنشوف هنا في 2700 متر. دونك درنا التصيفة ديالنا فافوري اوتسايدر طوكار. Et on commence notre quintet par le numéro 1, c'est Foxtrot Noblesse, l'entraînement ديال بازار. غيديه غارسيا اونغار دو سيزون باقي صغير ما كيخسرش، برومي. دونك هاد العود ملي كتدخل ليه كتلقاه مجاري مع حتى شي واحد، مالغري غدا ما مدافاريش وعمرو دار فانسن. دونك كيبقى واحد العود تقدر تكسر عليه 12 درهم وما تقتلوش في خطره. غنحطوه هنا اتونسيون، يعني عود لا باس به. غدا كما قلت لكم كورسه صعيبه بزاف، وحنا غادي نحاولوا اللي غيتفرج الفيديو كله يخرج بواحد جوج حتى ثلاثه د العوده اللي هما يلعب بهم في لاباز باش يقدر يتخلص معنا. دونك اون كونتين باغ لو نيميرو 2 سي بورنينغ مان. دونك لونترينور سي نيسكان ديفيري دي بوستيريور، غيديه اوفري اون غار دو 7 ans. دونك في لا ميزيك عندو ديستونسي دوزيام زيرو برومي. هاد العود خسرتو حصلتو خاسر مع الجوج، ضارب 9 وضارب 6. بالنسبه ليا كيبقى كواحد الاوتسايدر لا باس به يتلعب غدا. دونك ما غاديش نقول لكم في لاباز مي ضروري خصو يتلعب. اي اون كونتين بار لو نيميرو 3 سي ميل ميلبي غلادر. دونك لونترينور سي بيرغ ديفيري دي 4 اونغور دو سيزون، عندو في لا ميزيك زيرو ديستونسي دوزيام نافيام سانكيام. بالنسبه لي هاد العود هنا كنشوفو مجاري مع حتى شي واحد اللي بغا يلعبو مي لي كورس لي داير ما عجبونيش. كاين خوليو اللي ممتازه عليه، على هادشي قتلتو، غادي نحيدو انا غدا. اي اون كونتين غدا من الاحسن الاخوان اللي يقدر يشد نويمره د لاباز زيد معاهم شي نمره ولا جوج على حساب داكشي اللي غنعطيكم، دير اكس توتال راه غالبا يتخلص. دونك اون كونتين باغ لو نيميرو 4 سي جيوفاني بيانكو. دونك هاد جيوفاني بيانكو ديال فاندير بوت. دونك هاد العود هذا عندو لا ميزيك اللي هي هو براني، عندو لا ميزيك مخيره برومي ساتيام برومي مي ضارب 13 من واحد الكاتيجوري اللي هي كتبقى ناقصه غدا. دونك بالنسبه لي هاد العود هذا نقدر نحيدو انا اون كونتيني باغ لو نيميرو 5، حيت راه الخيول غدا بزاف ممتازه كما قلت لكم اكس توتال تقدر تنفع غدا. دونك بالنسبه نشوفو رقم 5 كونتين باغ لو نيميرو 5 سي فيتيش اتوت.
ديفيري دي بوستيريور، غيدير لي بورجوا ديال موتير. عندو في لا ميوزيك دوزيام ديستونسي، دوزيام بروميي، تروازيام اي بروميي. دونك هاد العود هذا كيبقى مجاري مع حتى شي عود. بالنسبه ليا كيبقى عود لا بأس به. الا غادي نحطو كاتوكار غيكون من احسن الطواكر اللي كاينين غدا. ما قلتش ديال لاباس، مي قلت من احسن الطواكر بوسيبل على حساب الكوطاج غدا نلعب به في لاباس، حتى كيبان الكوطاج كنعاود غادي ب70 80 راه ما يمكنش تلعب به في لاباس. كان غادي ب25 30 35 حتى 40 تقدر تغامر معاه في شي باس. هادشي اللي كاين الاخوان. Et on continue par le numéro 6, c'est Erasme William, donc ديال deux gardes, le même entraîneur, le même jockey, mâle de 7 ans, داير deuxième, troisième, quatrième, troisième, deuxième, quatrième, donc en forme ما كيخسرش malgré خاسر مع 12 و2 و9 و7، دونك ما كيخسرش شي خسرة اللي هي نيت. بالنسبة لي غدا كيكون فحال واحد الطوكار لا بأس به ميم دي فارس، دونك خصو يتلعب. Et on continue par le numéro 7, c'est Gustafsson. Donc, هاد Gustafsson déféré intérieur ديال انغيويردا. دونك جايب الجوكي ديالو ايبينغ، عندو برومي ويتيام برومي. بالنسبة ليا غدا هو رابح السيس و الطريس اللي كيبقى واحد خيول. هاد العود لا بأس به اللي خديتو. دونك السات غادي ناخدو لكم مالغري ميم دي فارس، غادي ناخدو لكم في لاكوتي اوتسايدر حدا الدو. اي اون كونتين باغ لو نيميرو 8، سي 007 غار، دونك ديال كوتال غيدي ماتيو ابريفارد ديفيري دي 4 مال دو سيزون. عندو في لا ميوزيك زيرو برومي في المونطي ويتيام تروازيام نافيام، دونك كيبقى مجاري مع حتى شي واحد في هاد الخيول. هادشي علاش قلت لكم كورسه مفتوحه، نقدر ما نتوفقش فيها ونقدر نتوفق فيها. دونك هاد الويت على حساب لونطرينور غادي نقصو. اي اون كونتين بار لو نيميرو 9، سي ال غريكو بيلو. دونك هاد العود كيبقى لا بأس به ميم دي فيريس غدا ديال دوناتي ميل غيديه كيلورميني. عندو 5 برومي تروازيام ساتيام كاتريام. دونك بالنسبه لي هاد العود غادي ناخدو لكم هنا في اتونسيون حدا الواحد وما نقتلوش، تخسر عليه 12 درهم. مازال ما وصلنا نويمرات ديال لاباس. اي اون كونتين بار لو نيميرو 10، كيبقى هاد العود نسيت كاع ما قلت لكم بعدا جاري مع شي خيول خاسر مع 10 12 و2، داكشي علاش خديتو في اتونسيون وضارب السيس. مالغري هو ضارب السيس، انا خيرت داك السيس على حساب لونطرينور. هادشي اللي كاين الاخوان. دونك ابخي ما خدينا داك الناف اتونسيون ندوزو للديس. الديس سي ايزو ديسارت، دونك غيدي لاغاديك اف فرانك لاغاديف ديفيري دو بوستيريور اونغر دو 7 ديال لاغاديك خوه ما عرفتش السميه بالضبط. دونك عندو في لا ميوزيك تروازيام ديستونسي كاتريام ديستونسي ساتيام ديستونسي اي دوزيام. دونك بالنسبه ليا كيبقى واحد العود لا بأس به. هاد 10 هو ضارب 9، دونك احسن من 9 غادي نحتارمو. وغادي ناخدو من احسن الطواكر، يعني نقدر نلعب 5 في لاباز ونقدر نلعب 10 كما قلت لكم بقى على حساب الكوطاج. وانا راه كندير 2 3 د لي باز بالنسبه للجروب اللي كنلعب ليهم. هادشي اللي كاين، يعني كندير هكوك. بعد ما خدينا رقم 10 كاتوكار اون كونتين باغ لو نيميرو 11. دونك هاد لو نيميرو 11 فلاد دي رونكو. بالنسبه ليا ديفيري دي 4 ديال عائلة ابريفارد غيدي ليو ابريفارد. دونك لا ميوزيك عندو تروازيام وعندو في المونطي تروازيام كاتريام اي برومي. دونك بالنسبه ليا هاد العود كيبقى مجاري مع حتى شي عود من هاد العودان. دخلوا ليه بالزربه نشوفو حيت ديفيري دي 4 عند ما دايرش التيران ديال فانسن، داير هنا في 2100 داير سيزيام حتى 2700 مترو. دونك حنا ما غاديش نقتلوه، كيبقى عود محترم
تخسر عليه 12 درهم ديالو. غادي نديروه هنا مع اتونسيون. دوك هاد اتونسيون غدا ضروري غادي يدخل منا، يمكن شي واحد يقدر يسلس كما يقدر ما يجي حتى شي واحد. اي اون كونتين بار لو نيميرو 12. دونك هاد لو نيميرو 12 سي ايبرتون، غيديه غويلبا، لو ميم اونترينور لو ميم جوكي. داير دوزيام بروميي ديستونسي في المونتي، دوزيام بروميي، كاتريام بروميي. ميم ديفيريس العاود غدا و كيمشي ميم ديفيريس، لان هاد ايفرتون كنعرفو مزيان عاود ليه هو صحيح. ضارب 9 و10 و6 اللي حنا خديناهم ديجا. دونك كيبقى من الاحسن لي فافوري عندي غدا، غادي ناخدو لكم كفافوري هنايا ونقدر نلعب به في لاباس غدا رقم 12. بعد ما خدينا 12 ندوزو الرقم 13. دونك رقم 13 سي 2 اكس ماشينا اونغار دو 8 طون كبر. ميم ديفيريس العاود غيديه سيونو، لو ميم اونترينور لو ميم جوكي. بالنسبه ليا كيبقى خاسر مع 4 و7 و14. دونك انا غادي نقصو غدا، مازال كون كان بديفيري نقدر نلوح عليه 12 درهم. غدا راه ميم ديفيريس. اي اون كونتين بار لو نيميرو 14 سي جاكوزاز. دونك بالنسبه لهاد جاكوزاز لونترينور سي بازير، جوكي بازير، برومي دوزيام. هاد العاود راه اون فورم مالغري داير واحد ديستونسي. كيبقى كفافوري مرشح غدا اللي غادي ناخدو لكم فافوري. ما يمكنش ما نلعبوش انايا، واخا نديروها في باس وحده ونحيدو. دونك بازير راه جاي هاد الايامات وراه اون فورم، قليل فاش ما كيجيش. صافي الا بغا غدا يديستونسي على حسابها داير 43,000 الاورو، ما نعرف مي لوجيكمون خصو يتلعب. اي ما جاري مع حتى شي عاود جاي يضارب على الكورسه. الا ما صافي الا مات الكاطورس يقدر يجي الان بلاصتو تا هو ديال بازار. هادشي اللي كاين الا كانت اتفاقيه وصافي. اي اون كونتين بار لو نيميرو 15 سي فلايت ديناميك. دونك هاد فلايت ديناميك لونترينور سي هيغويت. دونك جوكي سي غوب. الميزيك ديالو عندو الزيروات بزاف مالغري داير واحد برومي هنا. ديفيري دي 4 و مال دو سيزون. دونك بالنسبه ليا نشوف لي كورس اللي كيجري فيهم، الا كان كيجري في غران بريات نقدروا نعاولوا عليه ونلعبوه، الا كان كيجري في لي بري لي هما ضعاف غادي نسامحوا فيه. مبغاش يدخل على حساب الويفي. دونك هاد العاود كيما كتشوفوا الاخوان جاري في 59,000 الاورو، 35,000 الاورو، 70,000 الاورو، 34,000 الاورو، 30,000 الاورو دار بالراس يعني في حال هادي. ما بالنسبه للتيران ديال فانسن ما بانش ليا دايرو هنا، ما جاش فيه 2850 متر. بالنسبه لي هاد العاود هذا اللي كيسمع الفيديو بغا يلوح عليه 12 درهم يلوحها. انا بالنسبه لي نقصوا عليا، كيبان ليا ماشي اون فورم. اي اون كونتين بار لو نيميرو 16 سي فليكس دي بورغ. دونك ديفيري دي 4 مال دو سيزون. لا ميز لونترينور سي ماري بي، جوكي سي ماري بي. دونك هاد العود هذا داير دوزيام 0 كاتريام دوزيام. عنده في الكرونو دقيقة و13.4 في مسافة 2700 متر. دونك كيبقى غدا تا هو من الأحسن الخيول اللي كاينين. راه عطيناكم جوج في لاباز راكم عرفتيهم، هذا تقدروا ديروه تا هو تعولوا عليه، كما تقدروا تقتلوه. دونك الكورسه غدا كما قلت لكم مفتوحه بزاف. بالنسبه ليا لاباز ديالي اللي حطيت راه هما 8 ديال النويمرات، 16 غناخذو لكم كاوتسايدر. دونك بالنسبه ليا 8 د النويمرات اللي حطيت لكم هما 12 14 16 2 7 5 6 10 كلهم يتلعبوا. و توجور اتونسيون هاد الان و 9 و 11 لي لوحوا عليهم ناخدو باز من هنا. راكم خديتو جوج نويمرات بالنسبه يسمع الفيديو ويزيد عليهم جوج اللي بغاو على حساب الكوطاج وعلى حساب العيبات، ماشي عاود انا غادي ب70 وغنلقاه هنا ونمشي نلعبو، راه لا. هادشي اللي كاين الاخوان.
دونك كنتمناو حظ سعيد للجميع، كلشي يقدر يتخلص معنا غدا. بوغ لي زيترونجي لا باز دو كينتي دو دومان سي 12 14 à la côté favori, à la côté outsider c'est 16 2 7, à la côté tocard c'est 5 10 6. Et attention toujours le numéro 1 9 11. Bonne chance à tous et merci.